Game over عرب، ذاك المجد راح، حداد الأمة ماتت نكس الأعلام. Game over عرب، ذاك المجد راح، حداد الأمة ماتت نكس الأعلام. وبعد لحد يقول إسلامنا بخير، عليل وذاك هو الطرق العظام. اللي يحب يشوف دين البور ما يروح ويسأل عنه هل هو عن الإسلام. وخلي عن جدمل سوريا هناك بحلب تحت الركام إسلامنا ينام. ترى الإسلام مو سجدة بتراويح، اش قدم لهلق اللي صلى والصام. هواية اللي تصلي وقايم الليل، ملوك شيوخ عندنا وكومة حكام، بس انطيني واحد قام بالليل ويطرت الفجر دز جيشه للشام. غسلت ايدي بعد من الدشاديش لأن طلعت مراجل بس بالإعلام. شنو اللي حصلت أنا من التصاريح؟ السوالف ما تفك مني الظلام. بلاد العرب ضاعت والعرب صار أمرها بين عجمي وبين حاكام. على ياه الشوارب ما ترث ليش؟ يرث الشارب من الحرة تنظام. وأنا بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح انقام. وأنا بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح انقام. شسواني بعقل تبني لي أبراج وفوق أطفالي ما يتخر الخيام. صيانيكم عليها تنام بعران وجهال الجوع تبكي تدوخ وتنام. محمد وين عنكم؟ خل يجي يشوف القبل أصنام وقعوا وصاروا أصنام. وين أخلاقكم عن ذيك الأخلاق؟ عمر ما ينام كانوا جاي عيتام. علي ما عاف خيبر بيد اليهود حتى يوافقوا له يضخ نفط خام. ليغثني من العرب ماضيهم الراح، كبار القوم كانوا هسه خدام. تناسوا ما دروا لو منصب يدوم ما كان استلم لو للقبل دام. بس الله وحكمته وعيننا تشوف وبين الناس ربي يداوي الايام. تركتونا نعم بس الله موجود، تذل اقوام بمره وترفع اقوام. بعد ما اريد منكم فزعه وياي، انكسر ظهري بعد شي يفيد الحزام. اثاريها الشوارب هاي لا شيء، وقبل متعلقه كلها بشارب صدام. الله الله. وقبل متعلقه كلها بشارب صدام. رحم الله.